Allô coach، حبوك تجي تسلكني، راني حاصل. مرحبا بكم كاملين في فيديو جديد. خوبيب رجع لكم مغامرة جديدة راح تكتشفوا فيها حاجات غريبة. دقيقة، راني نشم في حاجة مش normal، يظهر لي داير ريحة كسكس بلادي. هيا نروحوا نعرضوا رواحنا برواحنا. اوه magnifique يا تفور، ماشي غير في ال foot، ما يصير حتى في الطياب يا كسكس ماما ولا اروع. ما غير ماما اللي تعرف لها.